نشير أنه تعذر على السيد والي جهة الدار البيضاء سطات الحضور معنا، نظرا لتزامن هذا الاحتفال مع اجتماع جهوي مهم مع السادة العمال ديال الجهة، وتعذر عليه، لكنه أرسل هديتين للمكرمين عبارة على هي نقدا سيقدمها السيد الرئيس العام. في مجلس مقاطعة الحي المحمدي كنرحب بجميع الفعاليات الرياضية والمدنية والصحفية اللي حضروا معنا هذا اللقاء اللي كنعتبروه هو افتتاح ديال هذا الملعب طاس اللي كيتعرف بالملعب ديال الحفرة. أكيد فقدنا هذه واحد 3 سنوات، فقدنا هذا الملعب، جات مع الظرفية كورونا وجات مع الظرفية اللي ما سمحتش لنا باش نفتحوا هذا الفضاء الرياضي، هذه المعلمة التاريخية اللي عندي معها ذكريات. انا شخصيا كنت كما كتعرفوا الخال ديالي الله يرحمه هو عبد الرحيم الكول، وكنت كنجي دائما كنتفرج، وما عمرنا ما ننسى عائلة نومير الله يرحمه اللي كنت كنبات هنا وكانوا مهلين فيا في الظرفيه، وكنت انا مولوع بالطاس. وكان اول مرة اللي كنتعرفوا بقضيه الاشخاص المعاقين كان المرحوم عربي الزولي، كان جمعنا حنا مجموعة ديال الاشخاص وذات اعاقه ودرنا واحد الفرقة وكنا كنديروا الترويض هنا عندنا. فالتاريخ كيعيد نفسه. حنا ابناء الحي المحمدي، ابناء كيان سنترال، جد فخورين بافتتاح هذه المعلمة اللي هي في البداية كما كنقول حنا اتفقنا كمكتب غتكون خاصة بالعصاب، ريثما نحلوا الباب لمجال اخر. فبغينا نردوا امجاد ديال الاتحاد البيضاوي، بغينا الاتحاد البيضاوي ترجع للمكانه ديال الطبيعيه، بغينا ديك البيضة كما كنا كنسمعوا، كنا كندخلوا وكنا عندنا واحد كنا افتخار ملي كتكلم على الطاس كتقول انا ولد البيضاء، انا ولد الحي. فكنا نديروا اليد في اليد ونوضوا بهذا الفريق ان شاء الله. بهذا اليوم هذا حنا كمقاطعه الحي المحمدي حنا فاتحين اليدين ديالنا المسؤولين ديال الاتحاد البيضاوي، حنا مستعدين نديروا معاهم اليد في اليد لانجاح الطاس يرجع للمكانه ديالو. فمره اخرى مرحبا بكم جميعا اللي لبيتوا النداء في هذه الظرفيه، وشكرا لكم. على المداد، الجيش، هادو هما اللي كانوا في ذيك الوقت عندهم الاسم ديالهم، ولكن مع الفريق العتيق نتاع الشبان نتاع الحي المحمدي ديال الطاس كان دائما كينهزموا امامنا. والمسؤولين نتاع الفريق هادو يقولوا الحقيقة بان مع الاسف ان فريق الاتحاد البيضاوي باسم قدماء لاعبي الاتحاد الرياضي البيضاوي نبغي لهم واحد الكلمة في الاخ الاب ديالنا، ماشي الاخ، هو الاب ديالنا السي عمر الشكر اللي كيتكرم من طرف جماعة الحي المحمدي. السي الحاج الشكر هو قدوة وكناخذوا منه بزاف ديال الامثلة اللي هي صالحه بالنسبة لنا. الله يوم السبت حتى هو فيه واحد التكريمات ديال بعض الفعاليات الرياضية او بعض الرموز اللي عطات الكثير لهذه البلاد هما ابناء الحي المحمدي. كما شفتوا اليوم بغيت بدوري نشكر السي المحمدي اللي اشتر على هذا اخراج ديال هذا الحفل الرياضي، وكذلك الناس اللي حضروا معنا، خاصة القدماء الحي المحمدي، les anciens ديال الطاس اللي شفناهم. وكنتمنى من الله باش الاتحاد البيضاوي رجع الامجاد ديالو، رجع المكانة ديالو اللي كان فيها. المكانة ديالو هو parmi الفرق الاولى اللي كان كينافس الوداد والرجاء. فاليوم حنا هذا الانطلاق ديال الرياضة بالحي المحمدي وخاصة فريق الاتحاد البيضاوي. شكرا. واحد دوري رمضان ديال اللي غيكون فيه مجموعة ديال الفرق الاحياء. كما كتعرفوا هاد الفرق الاحياء خصها تجي تلعب هنا، كما كان العربي الزوي الله يرحمه كان كيطلع الفوق وكان كيشوف اللعابه كيلعبوا، وكان ما بين هاد اللعابه كيختار واحد اللعاب اللي كان كيعطي. فكنتمناو من الله باش هاد الدوري الرمضاني يعطي شي اضافه لمنطقه الحي المحمدي ومنه يخرج لنا ابطال. الحي المحمدي غني غني بالابطال، لا الفنانه، لا الرياضيين، لا المبدعين، لا المثقفين. حنا كما كيقول الاخ قبيله، هذا راه مشتل ديال الفنانة الكبار، فبغينا الحي المحمدي يرجع الامجاد ديالو حتى هو. كنشوفوا هنا في الملعب شي مباريات دوليه، فرق دوليه. غالبا دابا اللي كيستقبل اتحاد هذا الملعب وهما الفرق العصب، تقريبا عندنا واحد 9 ديال الفرق، وفتحنا لهم الباب ريثما يلتحقوا فرق اخرى اللي يمكن تعطي اضافه نوعية للحي المحمدي. ويا معقل النضال، حي محمدي، ويا معقل الابطال، حي محمدي، ما يضل حي محمدي، ما يضل بالحال محمدي. كريم سنطرال فرج ورجال مبدعين وابطال، الحي المحمدي. من كريم سنطرال فرج ورجال مبدعين وابطال، الحي المحمدي. ويا معقل النضال، الحي المحمدي، ويا معقل الابطال. قولي على طه، هذه هديه من السيد والي جهة الدار البيضاء سطات، سي مهديه اللي تيحب الطاس وبيحضر معنا ان شاء الله، ولكن اجتماعات ماراثونيه من اجل التسريع بالديناميه الاقتصادية بالدار البيضاء، مخططات استراتيجية لانزالها، خاصة البيضاء ستحتضن كاسي افريقيا والعالم. علم وعلم وعلم. مرحبا مرحبا بالسلطه، مرحبا. و cadeau كذلك من عند الصديق ديالنا محمد العيساوي. فين هو العيساوي؟ بدكم تصفقوا لي على العيساوي بحراره. انا فاش كنا بينا ننظموا هذا قلت للرئيس يكون معنا العيساوي رئيس جمعية كازا شباب، هذا اطار بنكي ما عنده مع السياسة الا الخير والاحسان، ساهم من خلال جمعيته في حفر الابار في المناطق النائية وفي ترميم المدارس والمؤسسات وادخال الفرحة على نزلاء دور الخيريات. وتصفيقات على السي محمد العيساوي. وكاين تذكار كذلك من جمعية قدماء النادي الاتحاد البيضاوي، هذا التذكار غادي يقدموا السي صابر كما قلت لكم. برنامج النجوم الاولى هي بنت الحي المحمدي. اش من حي كنتي ساكنة؟ حكم. حي حكم. المقدم والشيخ ديال حكم كاين معنا ولا لا؟ وهذاك الرجل يصر السي فريد وبيته هو الاول يجي عندي، يصر على اخذ الكلمة. قبيلة طلب مني انني نقول كلمة في حق اي فتحك. تصفيقات على السي فريد ولاله مريم قصيري. فين هو السي محمد السعودي؟ تفضل. لا السعودي ديالنا ماشي ديال العربية السعودية، ها ديالنا. زيد السي محمد زيد، مخرج ومنتج تلفزيوني بالقناة الاولى، احد المؤسسين ديال القناة الجهوية العيون، ولد مدينة ازرو، منظم مهرجانات بمختلف المدن وبالخارج كذلك، مهرجانات ثقافية غنائية. بسم الله الرحمن الرحيم. انا محظوظ وفي نفس الوقت مسرور باش تكون الزوجة ديالي اعلامية اللي عندها واحد المسار حافل، ولكن هذا الفخر كيزيد لما كتكون كتنتمي لواحد الحي عريق اللي هو الحي المحمدي اللي عطى اسماء كثيرة في المجال الرياضي وفي المجال الإعلامي. ذلك الولاية جهة الدار البيضاء الكبرى على راسها السيد الوالي، شكرا كذلك للاخ والصديق والزميل حسن اللحمدي، شكرا لعمي. لانه واخا كخفت منه في الاول ولكن ما فضحنيش، دار معايا الملحة في الطعام ما فضحنيش، حيت عنده كاع الاسرار ديالي من النهار اللي تزاديت توصلت قد هكا، جامع كلشي، جامع الخبيرات ديالي كاملين. شكرا لكم بزاف، فخورة وسعيدة جدا انه نتكرم في الحي ديالي. احسن واجمل واروع واعظم تكريم هو هذا اللي خديت اليوم، لانه من الحي ديالي، من الحي المحمدي. نعطي الكلمة للسي حسن البصري. بغيتكم تصفقوا لي بحرارة على المبدع الفنان حاتم الدار واغنيه يا وليدي. كلمة السي حسن. شكرا سي الحمادي، شكرا لك لان عاود صالحتينا مع التاريخ. جينا لهذا الملعب، كاين الوجوه اللي تفرجنا فيهم، العطير وقيلا اللي ما بانش ليه. يا وليدي يا حبيبي، يا وليدي يا حبيبي، خد بالك هذه الذكرى انت محسوب عليها. لعبت في مكناس، لعبت في مكناس. شكون هو ذاك؟ شكون هو هذا؟ عربي اكيد انا فاروق. لاباس عليك، لاباس.